لك أن تتخيلي كمية المصايب اللي ممكن تحصل للأطفال نتيجة الموبايلات. الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال قسمت المصايب اللي ممكن تحصل دي بسبب حاجة من اتنين: رقم واحد إما المحتوى، رقم اتنين المدة اللي بيقعد عليها الأطفال على الموبايلات. أولا بسبب المحتوى، إيه اللي بيحصل؟ سلوك عصبي وعنف وعدم تقبل للمناقشة من أي نوع. مشاهدة بعض المحتويات اللي فيها تحديات واللي بتخلي الطفل يحاول يعمل التحديات دي بنفسه في البيت، وبتخليه يسلك سلوك غير آمن ويعمل أفعال ممكن تتسبب في مشاكل في صحته أو في حياته. ثالث حاجة المحتويات الجنسية اللي بتحفز رغبة الطفل إنه يشاهد المزيد والمزيد، ولكم أن تتخيلوا كمية المخاطر اللي ممكن تحصل بسبب حاجة زي كده. 4. رؤية بعض الأبطال في المحتويات اللي بتشاهد بنلاقيهم بيشربوا مخدرات أو بيشربوا سجاير أو بيشربوا كحوليات، ده بيشجع الأطفال إن هو يعمل حاجة زي كده بدافع البطولة، وما تستغربوش بتحصل والله. 5. تعرض الطفل لبعض المستغلين والمبتزين، ودول كل مهمتهم إن هم يمسكوا حاجة على الطفل يهددوه بيها، سواء كان صورة أو كلمة أو أي محتوى، سواء من الطفل نفسه أو من أهله اللي عايشين معاه. وتخيلوا كل ده بيحصل وانتم مش داريين في البيت. الحاجة الأخطر كمان واللي كلنا بنتجاهلها المعلومات اللي بياخدها الطفل من المحتويات اللي بيشاهدها، سواء كانت معلومات دينية أو اجتماعية أو حياتية أو في أي مجال، غالبا بنسبة 100% غلط. تخيلي حد تاني بيربي ابنك وانت لا تثق في الحد ده ولا تثق اصلا في المحتوى اللي بيديه. تاني مصايب بتحصل بسبب طول الفتره والجلوس على الشاشات والموبايلات: اضطرابات النوم، وده بيحصل فيه نوم كتير او نوم قليل او حتى فزع اثناء فتره النوم بسبب كوابيس بسبب المحتويات اللي بيشوفها. تاني مشكله مستواه في المدرسه زباله، وده بسبب عدم تركيزه اثناء الدراسه علشان خاطر ذهنه مشغول طول الوقت بالمحتويات اللي كان بيتفرج عليها طول اليوم. ثالث مشكله ما يسمى بتوحد الشاشات، الطفل بينعزل بشكل واضح وصريح عن كل المجتمع اللي حواليه، سواء اهله او اصحابه او المجتمع، ويفضل عليهم العالم الافتراضي اللي هو عايش فيه قدام الموبايلات. المشكله اللي بعد كده اضطرابات الاكل اللي بتحصل بسبب ان الطفل مركز في المحتوى اللي قدامه ومش عايز يقوم ياكل، او بيركز في المأكولات اللي بيشوفها في المحتويات اللي هي مأكولات غير صحيه، فيا اما هتؤدي بيه ان وزنه يقل او ان وزنه يزيد بشكل غير صحيح. المشكله اللي بعد كده صحه ضايعه تماما ومناعه في الارض بسبب قله مجهوده الجسدي طول اليوم، وده بيأثر على مستوى عضلاته ومستوى المعادن والكالسيوم والحديد في جسمه، فبيخليه طول الوقت صحته ضعيفة ومناعته ضعيفة. بعض المحتويات بتعرض بعض التحديات أو مواهب عن الأطفال اللي هو بيشوفها وبينبهر بيها، فده بيخلي عنده قلة ثقة بالنفس اللي بتظهر في شكل تهتها في الكلام، صعوبة في الكلام، صعوبة في تأدية المهام اللي بتتعمل له، شايف نفسه أقل من اللي حواليه طول الوقت.